السلام عليكم. Non، ماشي حنتزوج. Ok. Pas de choc s'il vous plaît، pas de choc. هاد اليامات ما كنتش ندير les vidéos وعندي اسباب الخاصة، واللي هي من هذه الاسباب، يعني السبب الوحيد على كل حال نوجد لا بزاف عفايس. في الحقيقة عفسة واحدة، انا اغادر الجزائر، انا رايح l'Ukraine، و هادي شغل ما تسموهش vlog mais petite vidéo هكذا تشوفوا شوية عفايس. كان كنت تشوفوا في هذا الفيديو راهي اونلاين في يوتيوب، معناتها راني تماك déjà. Donc تبعوا كيفاش نقدر ن expliquer لكم شوية عفايس. Spoilers، انا بلي رحت نقرا بصح j'ai quitté l'Algérie. Bon راح ن quitter ها، مازال ما خرجتش. بخير. واش ندير لك انت squelette فوتشي كي تبعك في Adobe Premiere ولا كيف؟ عندي كاين. Bon l'équipe voilà حسبت لي كنت يعني نتمسخر والله ما في ال début تاع الفيديو تقولوا ويلعب court métrage légendaire خاوتي. Légendaire légendaire، راك فاهم. ايا من بعد بابودا. Okay so I'm going، راني مقلع وهذه هي. Smoking in the toilet or quick smoke detectors may result in prosecution. The use of e-cigarettes and the charge of its battery are prohibited. 24 hours later. Seriously though. Seriously. فلوف تاع الدنيا. Donc السلام عليكم جماعة، واش راكم؟ لاباس بخير؟ Ça va الحمد لله. راني هنا voilà لا quelques فايس اللي مازال ما خداوش mais oh c'est bon ولا راني مولي دوك نجي. Voilà ما بايش واش نقول. يعني الطريق طريق جميل. المهم اوكرانيا. جبتو زوج زوج. قال لك ريح تستعفى. والله خوك بزاف sympa. واش ريحتو تبردو كاع. دورت بان رايان. ماني dédicace ماكسون قال لك من كييف، يعني دنيبرو ولا كييف. كييف لا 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 لا، الجهة تاع دنيبر من جهة كييف. voilà. جربكا وخلاص. امشي كيفاش جماعة؟ vraiment voilà، شوفوا شوية ال pont اللي رانا في، يعني شوية جولة معايا. أنا ماشي موالف ب les vlogs، الله غالب، ما تلومونيش كي ما نعرفش نديرهم. شو ماشي مربيين يكتبوا فوق سيرين مربيين عليهم. المهم ما تاخذوش عليا parce que ما نعرفش ندير كاع les vlogs انا، aucune idée. المهم بلاصة شابه وخلاص، نتوما شوفوها، هذاك هو الصح. بلاصة magnifique، هذا ما كان، هذه هي. لا لا لا، هذا هو ال vlog، نوريك بلاصة هايلة. non لا لا، ما عنديش الحق نربط الله لك رارس. والله عليهم. ذاك اللي مورانا هذاك زاهي الحال. لا لا. My high hopes are getting low because these people are so old. راك فاهم؟ يا دوك نقلب. اي السلام عليكم جماعة، j'espère راكم ملاح. راني في la chambre، عندي واحد 12 يوم هكذاك هنايا في كييف في l'Ukraine، وراني لهنا باش نقرا، و normalement نجوز عام لهنايا والله اعلم من بعد تبان. voilà هادي donc 10 ايام الاولين تاعي هنايا، راني je m'adapte، ça va الحمد لله، راني نتادابطا، وكالعادة عشق الكوكاكولا لا ينتهي. المهم je m'adapte والله، راني je fais le possible تاعي باش نتادابطا، باش نعيش à l'aise، باش نكون intégré. C'est vrai توحشت الدار بزاف بزاف بزاف، توحشت البلاد. في 12 يوم برك توحشت الجزائر، توحشت الحومه، ال chambre تاعي، les parents تاعي، خاوتي، كلش. même zombie. Sérieusement voilà، كون شفتو في ال début 3 ايام الاولين في كييف، يعني ال départ، من بعد كي لحقت، من بعد كي خرجت غد من داك، وهذاك واش فيلميت، parce que التليفون تعمرت la mémoire ديالو، هذا وين فرغتو باش درت المونتاج، ودوك نكمل المونتاج في هاد ال segment الصغير هذا تاع la fin. و normalement reprenez هاد الايامات les vidéos في اليوتيوب. سمحوا لي كي طولت عليكم، بصح حطيت كليب الاول البارح، روحوا شوفوه ودخلوا وديروا j'aime وبارطاجيوه ودعموا خوكم لامين مباشرة من كييف اوكرانيا، شاهد جزائري في اوكرانيا. على ما كان، سلام.